Salam alaikum. La dernière vidéo, c'était le développement et la factorisation. Donc, j'ai pas pu terminer la vidéo. Je parle de la dernière vidéo en une seule. Donc, j'étais obligé de faire une autre vidéo pour la suite de la leçon. Donc, بقينا troisièmement, réduction d'une expression littérale. Réduire une expression, c'est l'écrire le moins de termes possible. Ça veut dire, pour réduire, les cambris, lorsque je dis réduire, يعني غادي نختزل أو غادي نختصر. صافقين من دونك من أعداد كثيرة إلى أعداد قليلة. هادشي راه مكتوب لأنه كنت في صدد الإخراج ديالو في لا ديرنيير فيديو. دونك عندنا réduire une expression, c'est l'écrire le moins de termes possible. شحال من termes عندي هنا؟ 1, 2, 3, 4, 5, 6 termes. Donc, خصنا نبقاو نختصروا في هاد لي termes حتى نوصلوا le moins de termes possible. Ça veut dire 2 ولا 3 ولا 4 على حسب التمرين ديالك. سي بون. اللي خصك تحرص عليه هو تجمع الأعداد اللي هما من نفس النوع. x كاري مع x كاري. les x مع les x. سي بون. والأعداد لي نومبر مع لي نومبر. دونك 6x كاري غادي نجمعها مع 2x كاري، ولكن نحرص ان هاد 2x كاري خصني نجرها باش بالاشاره ديالها، نجرها بالاشاره ديالها. سي بون. 6x كاري ها هي، و 2x كاري غنجرها غنحولها هنا بالاشاره ديالها هي 2x كاري. غندوزو لي زيكس، عندي 3x وعندي موان x. دونك 3x غنحولها نهزها من هنا غنحطها هنا، دونك غنحطها بالاشاره ديالها بلس 3x. غنقرب عندها لو موان اكس، دونك الاكس غنحولو بالموان ديالو، تولي عندنا موان اكس. نشوفو الاعداد، باقي عندي شي اعداد هنا. نعم عندي موان 2، دونك غنهز الموان 2 نهزها نحطها هنا، والموان 5 هنايا. سي بون. وغنجمعو، سي سامبل. 6 اكس كاري بلس 2 اكس كاري، بما ان عندنا دو نومبر دو لا ميم فامي، يعني اكس كاري مع اكس كاري نفس العائله. دونك 6 بلس 2 سي 8 اكس كاري، غتبقى اكس كاري. لان غنقولوا مثلا 6، دائما كنعطي ليكزومبل بهاد. دونك عندنا 6 تريونغل بلس 2 تريونغل، غنديرو 8 تريونغل. دونك 6 د المثلثات زائد 2 مثلثات، غنديرو 8 د المثلثات. كاين بعض التلاميذ كيمشيو يدير 6 زائد 2 يعطيك 8، و اكس كاري زائد اكس كاري كيدير لها اكس 4، كيجي هنا يدير اكس 4. نو، راه بحال عندك 6 تفاحات زائد 2 تفاحات هي 8 تفاحات، غير هنا التفاحه مسمينا اكس كاري. سي بون. غندوزو ل 3 اكس موان اكس. دائما تنقول نشوف الاشاره ديالي، دونك غنخدم 3 اكس مع موان اكس. دونك الزائد والناقص هادو ديال العمليه، الزائد مع الناقص سي دو لوبيراسيون. مي ديال الاشاره كناخدو الاشاره د العدد الاكبر. شكون يكبر؟ واش موان اكس ولا 3 اكس؟ بيان سور سي 3 اكس، عندها الاشاره ديالها بوزيتيف بلس، دونك غنديرو الاشاره ديالنا بلس. سي بون. دابا باش ندوزو للعمليه اللي غنقومو بها في هاد بين هاد الجوج هادو 3 اكس مع اكس. دونك الزائد مع الناقص تعطيني الناقص، البلس والموان كيعطيني لو موان. دونك 3 اكس موان اكس سي 2 اكس. سي بون. ندوزو الاعداد. دائما كنقول لك سبق الاشاره. العدد الكبير عنده الموان، واخا يكونوا بجوج عندهم نفس الاشاره، ديما تبع هاد الخطوات. 5 كبر من جوج، 5 عندها الناقص، خديت الناقص ديال العدد الكبير. نشوفوا العمليه، ناقص مع الناقص تعطيني الزائد، اذا العمليه اللي تقوم بها هي عمليه زائد، وبالتالي 5 زائد جوج هي 7. سي بون. Le deuxième exemple, x puissance 3 moins 7x carré plus 2 moins 3x moins 2x au cube plus 3 moins 2x carré. C'est bon. دائما كيف تنقول، شوف قلب على اللي عندهم نفس العائلة. x أس 3، شكون اللي عندها x أس 3؟ هادي. دونك هاد الجوج هادو هما اللي غنقربهم مع بعضياتهم. x au cube هي هادي، هزيتها بالاشاره ديالها، لو موان ديالها هو دونك موان 2 اكس او كيوب.
غنمشيو لاش اكس كاري. اكس كاري عندي شي اكس كاري هنا، نعم عندي هذا. دونك غناخد الاكس 7 اكس كاري غنحطها هنا، ولكن نجرها بالاشاره ديالها بالموان ديالها، موان 7 اكس كاري، ونجيب عندها هاد 2 اكس كاري بالاشاره ديالها بموان 2 اكس كاري. سي بون. غنشوفو دابا لي زيكس، دزنا من اكس او كيب، اكس او كاري، اكس الاعداد. سي بون. شوفو لي زيكس. لي زيكس شنو عندي هنا؟ شكون اللي عندي فيها غير اكس؟ كاينه هادي. باقي عندي شي اكس اخرى هنا؟ نو، سي اكس او كيب. هنا لا عدد، هنا لا سي اكس او كاري. دونك هادي ما عندهاش شي عدد اخر اللي فيه الاكس نجمع معاه، دونك غادي نرجعها لبلاصتها. موان 3 اكس حطها هنا. شوفوا الاعداد، باقي عندي شي عدد؟ بيان سور عندي موان 2 هنايا. سي بون. كاين شي عدد اخر هنا؟ ما كاينش. عندي 3. دونك هاد الجوج خصهم يتخدموا مع بعضياتهم. دونك بلس 2، دونك 2 غنهزها بالاشاره ديالها، وغنجيب عندها 3 بالاشاره ديالها، تولي بلس 2 بلس 3. نشوفوا اكس او كيب موان 2 اكس او كيب. ما تمشيش تنقص اكس او كيب من اكس او كيب وتحيد دير 3 ناقص 3 ودير ليها اكس بويسونس 0. نو، راه بحال عندك هنا تفاحه ناقص 2 تفاحات، غير تفاحه هنا مسماها اكس او كيب، صافي اكس بويسونس 3. دونك هاد اكس او كيب راه عندها واحد لو ان اللي هو ما باينش، 1 فوا اكس او كيب. سي بون. دونك 1 موان 2 سي موان 1، زائد الناقص كيعطيني الناقص. دونك غنديرو 2 ناقص 1 هي 1، وتعطينا موان اكس او كيب. سي بون. موان 2 موان 2 موان 2 زيكس كاري مع موان 7 اكس كاري. دونك نلاحظوا بان عندي لا ميم فامي اكس كاري مع الاكس كاري، دونك غنخدمو مع بعضياتهم كيف قلت توطالور. غنشوفوا الاشاره د العدد الاكبر، شكون الكبير؟ هو 7 ولا موان 2؟ موان 7 ولا موان 2؟ بيان سور شكون الكبير؟ ما غنمشيوش نبقاو نمشيو في الاشارات، شكون الكبير 7 ولا 2؟ بيان سور سي 7. غناخذوا الاشاره ديالها اللي هي لو موان. ناقص والناقص تعطيني الزائد، ناقص والناقص تعطيني الزائد. دونك 7 زائد 2 سي 9. غندوزو موان 3 اكس، قلنا ما عندناش معاش نخدموها، رجعتها لبلاصتها. سي بون. 2 plus 3 c'est 5, donc ça nous donne plus 5. Quatrièmement, développement et factorisation. Donc développement grand A. Le développement هو النشر، هو اللي درنا tout à l'heure. On a développé une expression. Développer un produit, c'est le transformer en une somme. لاحظوا معايا هنا عندي un produit، عندي K facteur de A plus B، يعني K fois A plus B. Donc le produit, on va le transformer en une somme égale H, une somme liée KA plus KB. Et donc, pour factoriser, on doit rendre un produit une somme. Autrement, pour factoriser, qu'est-ce qu'on fait? Alors, on va voir ça dans les exemples. Donc, j'ai ici K, facteur de A plus B, donc c'est KA plus KB, K fois B. ملي كنتقلوا من هذه المرحلة اللي هو برودوي وندوزو للمرحلة اللي هي une somme، هذه العملية on l'appelle le développement، c'est-à-dire النشر. Donc, pour les exemples اللي عندنا نفهموا بهم، tout à l'heure j'ai dit pour factoriser, alors c'est pour développer, d'accord? On développe les expressions et on va les réduire. Donc les questions qui se posent sur les exercices, c'est vous développer et réduire les expressions suivantes. Donc si H un produit مع une somme, ou le produit de deux sommes, produit d'un nombre avec une somme, ou bien produit de deux sommes, c'est bon. Il donne un des 2 plus 3x facteur de 6 plus x.
on va développer هاد l'expression هادي. دونك كيف قلنا غنشوفوا هاد الجوج غنحكموها في 6 وفي الإكس. دونك غنخدم جوج مع 6، منين سالي غنخدمها مع الإكس، ثم ندوز 3 إكس غنخدمها مع هاد 6 ونخدمها مع الإكس بالعملية ديال لا multiplication. Donc, quoi est égal à 2 fois 6. 2 fois 6. C'est bon. Plus, لاحظ معايا، plus اش ساليس 2 مع 6. 2 fois 6 غندوز 2 مع من؟ مع الإكس. Donc 2 fois x. 2 fois x c'est 2x. C'est bon. سالينا من 2، سالينا معاه من 6 ومن الإكس. غندوزو دابا ل 3x غنخدموها مع 6 ومع إكس. 3x أول شيء الإشارات لأنني ماشي في البداية خصني نكتبها، زائد مع زائد تعطيني زائد 3x fois 6 غنضربو العدد في العدد. 3 fois 6 سي 18. 3 في 6 18 fois x. سي بون. بحال دير 3 في x في 6 هي 3 في 6 في x هي 3 في 6 هي 18 والإكس راه هي هادي راه سي 18 fois x. سي بون. غندوزو ل 3x مع x. بيان سور 3 غنشوفو الإشارات زائد والزائد تعطيني زائد. 3 في 1 اللي ما باينش هنا راه x هي 1 fois x. سي بون. 3 في 1 سي 3 دونك 3 x fois x. شفناه كومون فيغ لا فيديو اللي فات، اللي ما شافاش يرجع لا فيديو من الاول ديال نوتر فيديو اللي كنفسر فيها هاد الدرس هذا ديال ديفلوبمون اي فاكتوريزاسيون من لو ديبي ديالو. دونك essayez de le suivre pour mieux comprendre. D'accord. 2 fois 6 2 fois 6 plus 2 fois x plus 3x fois 6 هي 18x plus 3x fois x هي 3x au carré. C'est bon. قلنا x fois x c'est x au carré. 2 fois 6 c'est 12 plus 2x مع 18x هادو نفس لا فامي دونك خصني نجمع مع بعضياتهم. الزائد والزائد العدد الكبير بون إشارة العدد الأكبر كما كان عنده الزائد 18. غنشوفو العملية راه باينة. جوج زائد 18 سي 20 ديالاش 20 x. دائما كنعاود ونكرر جوج ستيلوات زائد 18 ستيلو كيعطيني 20 ستيلو. هنا هاد ستيلو سميناه اكس. دونك اللي ما بغاش يفهم سي تري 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 سامبل. بقات ليا 3 اكس كاري، ما عنديش هنا ان كاري باش غنخدمها. دونك بلوس 3 اكس او كاري. سي بون. 2 fois 6 2 fois x 3x fois 6 3x fois x. C'est bon. Alors, deuxième exemple. 6 fois 6 facteur de x moins 3 sur 2. 6 عامل ل x ناقص 3 على 2. دونك غنضربو 6 في الإكس ونضربوها في 3 sur 2 مع مراعاة الإشارات ديالنا. شنو غتعطينا؟ 6 في x سي 6x زائد والناقص كيعطيني الناقص 6 فاش في 3 على 2 6 fois 3 sur 2 égal 6 fois 3 هنا لأن هذا شنو هو لو دينوميناتور اللي ما بينش الخفي ديالو هو واحد. دونك كنضربو البسط في البسط والمقام في المقام. إذا 6 في 3 سي 18 و 2 fois 1 سي 2. دونك غنرجعو هاد 6 اكس ديالنا باسكو درنا هنا إيكال 6 اكس موان 6 fois 3 سي 18. 18 divisé par 2 سي 9. وهذه راه يمكن نفاكتوريزيها ندخلو لا فاكتوريزاسيون ولكن جو في لا ليسي كوم سا اون اتوندون بوتي بي ديال لا فاكتوريزاسيون. سي هنايا تعمدت انني ندير هنايا حروف اللي هي مختلفة باش التلميذ يستافد اكثر وتكون عنده دراية قوية. 3 اكس y فاكتور دو اكس y موان 2 اكس كاري y au cube. هادي راه 2 fois x carré fois y au cube. هادي راه x fois y. هادي 3 fois x fois y. لو تو fois
هاد لا سوم، لأن واخا تتبان لك هنا لا ديفيرونس راه سي تين سوم، لأن إكس إكغيك ناقص هادي راه بحال إكس إكغيك زائد عاد باش ناقص، لأن الزائد والناقص تعطيني الناقص ça revient au même, donc c'est une somme. C'est pour cela on a dit ici la somme. Donc غنديرو لو برودوي، ديما ضرب العدد في العدد، هنا راه بحال عندك هي ما بايناش، سي بون العدد في العدد، الإكس في لا فامي ديالو والإكغيك في لا فامي ديالها، دونك 3 فوا 1 سي 3 إكس فوا إكس، إكس أو كاري، إكغيك فوا إكغيك سي إكغيك أو كاري. غنخدمو دابا 3 إكس إكغيك مع هاد 2 إكس كاري إكغيك أو كوب، الزائد ديال هادي مع الناقص تعطيني الناقص، ولهذا نحرص على الإشارة ديالي. نضربو العدد في العدد، 3 فوا 2 سي 6 إكس فوا إكس أو كاري، إكس فوا إكس أو كاري هي شحال؟ هادي البويسونس ديالها هي 1 وهادي البويسونس ديالها هي 1 الأس ديالها، دونك عندي نفس الأساس، عندي إكس و إكس نفس الأساس، خديت أساس واحد ونجمع الأسين وفيغ لاديسيون دي زيكسبوزون، دونك 1 ديال إكس هنا و 2 ديال إكس هنا، 1 بلس 2 سي 3، دونك سي موان 6 إكس بويسونس 3. باقي ليا اش الإيكغيك غنضربها في إيكغيك بويسونس 3، ميم باز غناخد إن سول باز، سي بون. et je fais la somme des exposants وأجمع الأسين، 1 زائد 3 هي 4. وحتى هاد العملية راه on peut la factoriser mais nous sommes dans grand A qui est le développement. D'accord? Passons maintenant à la factorisation اللي هو التعميل. Donc qu'est-ce que c'est que factoriser? ما معنى أعمل؟ Factoriser, c'est factoriser une somme, c'est le transformer en un produit. Donc دائما باش ملي يعطيوك السؤال فاكتوريزي راه يكونوا عاطينك ان سوم، وملي تيكونوا يعطيوك السؤال ديال ديفلوبي راه تيكون عاطينك ان برودوي، اون فا لو ديفلوبي ça veut dire on va le transformer en une somme. Par contre factoriser, on va transformer هاد la somme en un produit. C'est bon? KA plus KB égale à K facteur de A plus B. Comment on a fait? Donc, pour factoriser, écoutez bien, pour factoriser, on cherche un facteur commun. باش نعمل هاد العبارة هادي، هاد l'expression هادي، كنقلب على واحد الفاكتور كومان اللي هو العامل المشترك. كنلاحظ بأن العامل المشترك اللي عندي بين K فوا A و K فوا B هو K. دونك خديت داك العامل خرجته اللي هو K فاكتور دو H، لحيت هاد العامل من هنا ومن هنا بقات ليا A plus B. Donc c'est K facteur de A plus B. Donc pour factoriser on cherche un facteur commun. هاد لو فاكتور كومان راه يمكن يكون غير عدد، ويمكن يكون غير حرف، ويمكن يكون معا بجوجهم. Donc pour factoriser on cherche un facteur commun. Il est soit un nombre, soit une lettre, soit les deux à la fois, nombre et lettre تيكونوا بجوج خصنا نعملوهم. دونك 6x بلس 3x باش تجيك سهله في التعميل. شنو العامل المشترك بين 6 x و 36؟ بيان سور هو العدد 6. علاش؟ لان هاد 6x زائد 36 غنكتبوها بهاد الطريقه، سي 6x بلس 36 هي شحال؟ دونك كتحاول تقلب على شي اعداد في لا ملتيبليكاسيون تضربهم بعضياتهم، ولكن يبان شي واحد فيهم اللي هو عنده 6. دونك سي بيان سور 6 فوا 6. سي بون. اذا شنو بقى لنا دابا هنا؟ شنو هو لو فاكتور كومان؟ العامل المشترك بين هاد لو تيرم الاول ديال 36 اللي هو 6 فوا 6 وبين لو تيرم الثاني اللي هو 6 شنو هو العامل المشترك؟ بيان سور سي 6. كنلاحظوا بان عندنا هنا عدد 6 وكذلك هنا في هاد لابارتي عندنا عدد 6، هذا هو العامل المشترك. سي بور سولا غنخرجوا حنا ديك 6 غنقولوا ايغال 6
فاكتور دو كوا؟ لا حيدنا هاد السيس الاولى شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا اكس بلس ها هي، نحيدو العامل المشترك من لابارتي الثانيه غتبقى ليا واحد سيس اخرى. سي بون، ولهذا ولات 6 فاكتور de x plus 6. C'est bon. Deuxième exemple. E. 2x plus 3x carré. دونك هنا لي زيكزامبل راه عطيتهم متابعين. هنا غادي يكون العامل المشترك عدد، وهنا العامل المشترك فقط حرف، وهنا العامل المشترك في اعداد وفي حروف. سي بون باش تكون عندك الدرس عندك كامل. دونك كاين لو فاكتور كومان بين هاد لابارتي وهاد لابارتي. بيان سور ما عنديش في الاعداد، هادي 2 وهادي 3 ما عندهم حتى شي علاقه بيناتهم. ils ne sont pas des multiples بعضياتهم. هادو ce sont des كاين الميلتيبل بعضياتهم، يعني 36 الا قسمنا على 6 راه تعطيني 6، و6 نضربها في 6 تعطيني 36. اما 2 مع 3 لا علاقه. سي بون. اما الاكس مع الاكس il y a un facteur commun. دونك نحاولوا نقلبوا اننا نبسطوا هذا باش يبان لك لو فاكتور كومان دغيا. 2x je la rends à sa place plus 3 x au carré شنو هي x fois x fois x. C'est bon. قلنا بأن 2x plus 3x carré 2x رجعتها لبلاصتها و 3x carré حاولنا أننا نحلو هاد العملية شي شوية. 3 هي بلاصتها x carré هي x fois x. C'est bon. Donc بحال on revient en arrière par rapport au développement. بقات عندنا شنو هو العامل المشترك بين هاد لو تيرم وهاد لو تيرم؟ كاين لو فاكتور كومان بين هاد الجهه وهاد الجهه. بيان سور كنلاحظ عندي واحد الاكس هنا وعندي واحد الاكس هنا، واخا كتعاود حنا كنشوفوا غير واحد يكون بيناتهم مشترك. دونك غناخدو لو فاكتور كومان بينات هاد الجوج هادو سي اكس. فاكتور دو كوا؟ لا حيدنا الاكس من العدد الاول غتبقى ليا جوج بلس هاهي، ولا حيدنا هاد الاكس اللي هو لو كومان غتبقى ليا 3 وتبقى ليا اكس. سي بون. دونك سي 3 اكس فاكتور دو 2 بلس 3 اكس. دونك هادي سي لا فاكتوريزاسيون. الو نرجعو شي شويه لو ديفلوبمون باش تفهموا اكثر. دونك اون فا ديفلوبي انا وياكم هادي اكس فاكتور دو 2 بلس 3 اكس. اون فا لا ديفلوبي، غادي نشروها. دونك غنضربو اكس فوا 2 غتعطيني اش 2 اكس هاهي البلس هاهي، وغنضرب 3 اكس فوا اكس غتعطيني 3 هاهي اكس فوا اكس سي اكس او كاري. سي بون. Le dernier exemple pour la factorisation, عندنا f égale 12x au cube y puissance 4 plus 3x y au carré. دونك عندي هاد لو تيرم الاول وعندي لو تيرم الثاني بيناتهم واحد الزائد. دونك سي لا سوم. هنا عندنا دي برودوي متفقين. كنشوفوا دائما العامل المشترك كنقلب عليه، خصني نشوف بعدا واش عندي في الاعداد وفي الحروف، ولا غير في حرف في الحروف او غير في الاعداد. دونك هنا كنلاحظ عندي الاعداد 12 et 3 3 فوا 4 سي 12. دونك هاد الاعداد كاين ان كومان بيناتهم. x au cube و x كاين ان كومان بيناتهم. y puissance 4 y puissance 2 كاين ان كومان بيناتهم. ولهذا qu'est-ce qu'on va faire؟ غناخدو هاد 12 غنرجعوها واحد العدد نضربوه في عدد اخر، ولكن بحيث تبان لنا هاد 3. دونك 12 هي 3 في 4. سي بون. x au cube ها هي y puissance 4 ها هي بلس هاد 3 غنرجعها لان عندي بها الغرض من بعد x y au carré كذلك عندي ما غنخدم فيهم دابا ايكال. دونك بين هاد العدد وهاد العدد شنو هو اللي كاين اون كومان؟ لاحظنا بان كاين واحد العدد 3 وكاينه واحد الاكس.
وكاينه واحد الايكغيك. دائما باش تعمل بو فاكتوريزي هاد لو جونغ هادو اللي فيهم لي بويسونس، ديما خد الصغيور. بين الاكس او كيب و اكس غناخدو الاكس، وبين ايكغيك بويسونس 4 و ايكغيك او كاري غناخدو ايكغيك او كاري اللي هي الصغيره. والاعداد بيان سور عندنا 3، دونك لو كومان في الاعداد سي 3. سي بون، لو كومان في الاعداد سي 3. ها هي لو كومان في لي زيكس هو الصغير اكس، سي بون. ولو كومان في لي زيكغيك هو الصغير، شكون اللي صغير؟ ايكغيك او كاري على ايكغيك بويسونس 4، دونك غناخدو ايكغيك او كاري كلها فاكتور. دونك دابا غنحاولو، ها العمليه ديالنا سي لو بلوس، دونك خصو يكون عندنا دو تيرم، الاول هنا والثاني هنا. كومون اون فا لي زافوار؟ دونك 3 فاش مضروبه بقى لي هنا 4، ها هي 4، بحيث ملي غندير 3 في 4 تعطيني 12. اكس فاش غنضرب اكس باش تعطيني اكس او كوب؟ بيان سور غنضربها في اكس او كاري. اكس فوا اكس او كاري سي اكس او كوب. بقات لي الايكغيك او كاري، فاش غنضربها باش تولي ايكغيك بويسونس 4؟ غنضربها في ايكغيك او كاري. علاش؟ ايكغيك او كاري فوا ايكغيك او كاري غناخدو عندنا ميم باز، غناخدو اون سول باز اللي هي ايكغيك، ها هي، ثم نجمع لي زيكسبوزون. 2 بلس 2 سي 4 بلس. بالنسبه للثانيه عندي 3، ما غاديش نعاود 3 هنا، الا درت 3 غتولي 3 في 3 9، وانا عندي غير 3، دونك سي 1. 1 بلا ما نكتبو، لان 1 فوا اكس سي اكس، و 1 فوا اكس يكغيك سي اكس يكغيك، و 1 فوا اكس يكغيك كاري سي اكس يكغيك او كاري. اكس كذلك، لاحظوا معايا اللي تيكونوا بحال بحال راه ما كاينلاش تعاودهم هنا. اذا انت هادو بحال بحال، هادي بحال بحال، هادي بحال بحال، دونك فاش غنضربوا هاد العدد هنا باش يبقى ليا دائما 3 اكس y كاري؟ سي بيان سور سي 1. 3 اكس y كاري فوا 1 هي 3 اكس y au carré، وبالتالي 2 x au cube y puissance 4 plus 3 x y carré égale à 3 x y au carré, facteur de 4 x au carré y au carré plus 1. Merci d'avoir suivi, j'espère que cela vous a bien intéressé, et n'oubliez pas de mentionner votre chaîne. Salam alaikum.